السلام عليكم l'équipe، toujours جديد خاوتنا و l'affaire. خاوتنا، هذه l'Air Force راهي solde غدوه ان شاء الله، حلقة 16، les pointures من 39 في 43، سلعه تاع la Chine، qualité مخيرة خاوتنا، والسعر ما شاء الله. خاوتنا، تجي مخيطه، les pointures من 39 حتى 43، عندنا فيها plusieurs couleurs. ال prix 350 الف خاوتنا. السعر هذا ما تلقاه في حتى بلاصة غير عند Triangle d'Or، 350 الف. Blanc بال bleu nuit خاوتنا، qualité ما شاء الله، والسعر 350 الف. عندنا في ال black، هذه blanc خاوتنا، شحطه beige، qualité ما شاء الله خاوتنا، تجي مخيطه، والسعر كوما 350 الف. عندنا noir خاوتنا بال doré. هذو les modèles كامل 350. هذه خاوتنا خلاصت، عاودت دخلت، السعر 350. هذه ثاني تاع la Chine، تجي مخيطه خاوتنا، فيها plusieurs couleurs، ثاني 350 الف. 350 الف. المحل تاعنا يفتحوا غدوه ان شاء الله من 9:30 تاع الصباح حتى ل 8:30 تاع الليل. المحل تاع البرج راه في الميرويت وين يقالوا citerne تاع الماء. المحل تاع البيرة في ال quartier تاع شاطون كانت la maison كيا. 350 الف Air Force غدوه ان شاء الله. ومرحبا بكم عند Triangle d'Or. السلام عليكم l'équipe، كيما عندكم Triangle d'Or، toujours جديد خاوتنا. اليوم حلقة 15 خاوتنا، سروال classique sport ب l'accessoire، سلعه تاع ترك، qualité ما شاء الله خاوتنا، سلعه تاع ترك، les tailles فيه من S حتى ل 2 XL. عندنا في ال Discord، عندنا في الزارا، يجيب l'accessoire خاوتنا، même الطول تاعو طويل خاوتنا، الناس طوال، qualité ما شاء الله خاوتنا. هذا deuxième modèle، les tailles تاعو من S حتى ل 2 XL. ال prix 150 الف، 150 الف، qualité ما شاء الله خاوتنا، وال prix 150 الف. السلعة هذه toujours كاينه في المحل تاع البرج والمحل تاع البيره. غدوه الجماعة ان شاء الله نحلوا في المحل تاع البرج مور صلاة الجمعه، البيره حتى اليوم السبت ان شاء الله. ال prix 150 الف تاع classique sport، qualité ما شاء الله خاوتنا، جيب l'accessoire. عندنا في الزاره، في ال Discord، شو يجي كل noir خاوتنا. ال prix 150 الف. عندنا la veste classique sport décontractée خاوتنا، les tailles فيها من S حتى ل 2 XL. ال prix 150 الف يعني خاوتنا، 150 الف. والواحد تقلش عن Triangle d'Or، تلبس الاناقة خاوتنا ب 150. عندنا فيها quatre couleurs، toujours سلعه كاينه في المحل تاع البرج والمحل تاع البيع. ال prix 150 الف. ومرحبا بكم عند Triangle d'Or، ومازال فيها جديد خاوتنا.